شاء الله كريم عليكم ان شاء الله كريم هذا ان شاء الله كريم ان شاء الله عليكم ان شاء الله. شكراً. ان شاء الله كريم كريم عليكم ان شاء الله. يلا استاذي، انزع لك، انزع انزع لك كش ولا تستحي. يا خرا. انا يمك دكتور، ما دكتور يمك الدكتور احمد العكاش، ولا كلام تحكي. انزع، اوقف دقيقة واحدة. هي شو اسمه؟ ابرة نامردجي. اسمها ابرة نامردجي. يلا استاذي، انبطح. لا لا لا، انبطح على السرير، تفضل. كلام ما تحكي، ولا واحد ولا واحد يحكي. لا اله الا الله، لا اله الا الله. تفضل. ولا كلام تحكي. صعد عندك الصحون هولتك. يلا استاذي، خلصت البس الباسك. انت بتستظرف يا ابن الظريفه. خلصت يا عمي، البس الباسك، خلصت البس، يلا كافي. والله شكرا، تحياتي لكم. Okay. وجميع واحد يريد يضرب ابر حد يجي يمي. ناس من تكره تحط بالنجمة صوج. عادي يا ابو شنو. مو شرط أعجب كل الناس، لأن مو كل الناس تعجبني. وتغير وجهك ما بي رحمة الله. اليوم اني راح انصح البنية المتزوجة شلون تتعامل ويا زوجها. خاف حرام، خاف حرام. تردين تخلين رجلك يحبك، حبي نفسك. من علمك هذه القسمة الجائرة؟ تردين تخلي رجلك يحترمك، احترمي نفسك. تردين تخلي رجلك يهتم بيك وما يهتم بوحدة غيرك، اهتم بنفسك. أداء أسطوري، أداء بخوف صراحة، أنا انصدمت. انتوا احكوا. بالجرم الله المشهور. عليكم. زلاطة ايش قد يراد؟ وش على قد الخيار. فدوى خريدك انت. خيار نسوي زلاطه على قد الخيار. لا. وخريدك. هاي واحدة هنا. وثاني شيء بس ثاني شيء، رابع شيء. الخيار ويا الدجاج زفر ما ينكل، ما ينكل. صح. والنبي بس انا دات عجز من عنده. الطرشي. الطرشي. افتهمتوا شي؟ ولا أنا افتهمت. نسوي طالعين. احبه وما يعني. يلا طالعين لك. زين، واذا اقول لك احبك اموت عليك، انت طلع طرشي. اطلع طرشي. اوي اوي. لازم التليفون، انا راح اطلع. يلا. يلا تعال، صار الكاميرا، تعرفين اذا 15 لو لا؟ اموت عليك. تعرفين اذا 15 لو لا؟ لا، وين يلا انت عاد حبيبي؟ مرتين على الشاشه. ها يلا okay. يلا تعال. انتم عود ليش تنشرون؟ ليش تنشرون بالله؟ ما تستحون؟ مو عيب عليكم؟ ها؟ بس هذا اللي قاعد ينشر ماكو؟ ها؟ انا متاكد ينيش هذا عرضه سقط قاعد ينشر هاي الصور. الرجال يريد اربع شغلات من المرأة. حبيب امك ما تقبل منا حاجي. صدقوني، هن بس هن هذن اربع شغلات من المرأة. الشغلة الاولى ريحتها طيبة، من نحكي ريحتها طيبة يعني شنو؟ ريحة حلقها طيبة وريحة جسمها طيبة وريحة شعرها طيبة. زين انت ما تريدين واحد يريح؟ اثنين، يريدها مكيجة، لا تقولوا لي ما يريدها مكيجة، هذا فيلم سولفوه على الدبة، هاي البطة خطية من راحت للماي قامت تلعب شناو هناك. شوي نوصل الواو هسه هذا وقت مو الواو الواو تعبان او الواو تعال صار نصوه شوي شوي نص. من تقول له الرجال ما يحب الحمرة. ثالث شغلة ما يحب البنية اللي بيها شعر. هاي انسانها، هاي انسان هالسالفة. فيا بنات حملة على هالامور هاي. والشغلة الاخيرة والهاي سيلفانا، اريد فستان يغري عمار الحكيم. يا ناس اتقوا الله. هذا اخر قطعة. Oh my God، wow. هيدا مش حيغري لعمار الحكيم، لا، هيدا يفلفل فلفل. إلى متى المعصية؟ إلى متى الفجور؟ وحيموته. أني اسمي لارا. راقبوا اطفالكم، اطفالكم جاي. واني اسمي فارس. واني اسمي لارا. واني اسمي وخر هاي وخر يلا. ابراهيم ارحم. القوة المفرطة. أنا وأخويا الزربة والخرية. نعم يا روح أمك. أنا وأخويا الزربة والخرية، تحياتنا. أنا خرية هو زربة. والله والنعم من هيك شب. وانتم شو نسمعكم، زربة لا خرية؟ ما شو تقولوا، ما خرية لا زربة؟ الله يلعنكم، الله يلعنكم ويلعن سيرتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ماما. الله يرضى عليكم ويحفظكم، صعدهم للمليون. حساباتهم خلي يصعد. زربة زربة. الله يرضى عليكم والله يحفظكم. يا اخوان والله العظيم احنا رزقنا انا واخوي والحجي على هذا الحساب. الله يخليكم اعطونا لايك خاطر الحجي وشيبان. لا يا ابن القاسوقي، كمش الارفلي مالتي. متت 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 متت. اليوم اخليها بالطابق اليوم. لك علياوي لا تقص الطير، لا تقصه، خراب اليوم خليها بالطابق. لك علياوي لا تكمبر، جبت لك كيلو طابق اليوم. مدراسك مدراسك. ليش ما مغسل؟ والله صدق كذب من الصباحيات مطير شي، والله ما تستحون، مو عيب عليكم؟ ما تقولون جيران نايم، ايش بيكم؟ عمي هذا ابنك الصغير كمش الطيره مالتي والفحل مالته بالبرج قام يمشي خطيه يريد مرته. عمي شنو طيور، شنو مرة، شنو تريد من عندنا مرة؟ عمي حضر عمامك، راح البس دشداشتي واجي. اوه انه اللاص رب الكعبه. شنو راح يصير ذا القمر وجع على الارض؟ اكو كوكب راح يرتمد بالكوكب مالتنا، واحد طق ثاني، لان طق الكوكب راح يتفلش الحوش من جديد. سمعت؟ انت متخيل اذا القمر وقع على الارض شنو راح يصير؟ يصير القمر تقريبا ربع الكرة الارضي. من اين لك هذا؟ ولكن اذا وقع على الارض او تقرب للارض تعرف شنو راح يصير؟ قوة الجاذبية راح تفتته إذا تقرب للأرض أو حاول أنه يلمسك. مستحيل. ولكن إذا افترضنا أن القمر وقع على الأرض فالأرض راح تتدمر وتنتهي. نعد ايام على موت الله ياخذ الواحد. وتصير ظاهرة المدود جزر. إن شاء الله يظهر المهدي ويخلصنا من هاي الأمة اللي جاي تمر بها البلد والشعب العراقي.